بكم في قناتي ارت لايف ستايل. اليوم غنشوفوا كيفاش غنديروا هاد الكرات اللي كيجيو شيك ومودرن اللي شفناهم كما شفنا في التصويره اللي قبل في الجوله ديال المول. غنبداو على بركه الله. غنحتاجوا مواد بسيطه غنخليها لكم في صندوق الوصف. غنحتاجوا دي بالون، وغادي نحتاجوا هاد الخيط اللي كيكون داير تقريبا بحال الورقه وهي مفتوله، ماشي بحال الماكرامي، تيكون ان ستيل ديفيرون. المهم كيتباع عند الناس اللي كيديروا داكشي ديال الارت. غناخدو هاد لي بالون وغادي نفخوهم بطريقه انهم يكونوا ما كبارش وما صغارش. بالنسبه لي انا ما غنديرهمش صغار بحال في الحجم اللي شفنا في الصوره اللي خديناها من جولة المول، حيث أنا الصحن اللي غادي ندير فيه اللي وريته لكم كذلك في النتيجة النهائية ديال العمل ديالنا شوية كبير، دونك أنا ما غنديرهمش صغيورين. دونك اختاريت ندير غير 3 ديال الحبات ويكونوا الحجم ديالهم متوسط، وغادي نحاولوا نديرهم 3 اللوينات مختلفة. نحاولوا ما أمكن أننا نفخوا هاد لي بالون بطريقة يكونوا شبه متساويين. هي ما غاديش جامي نديروهم 100%، ما عندناش حنا ما كنفخوش بالميزان ديال الهواء. غادي نحاولوا غير نفخوهم او ماكسيموم يكونوا بحال نفخوهم بطريقه عاديه كما كتشوفوا. لي تنويه بس انه هاد الكرات في المول منين نقلب الثمن ديالهم كيديروا 25 درهم اماراتيه للحبه الواحده. دونك 25 درهم اماراتيه هي تقريبا 50 درهم مغربيه. 50 درهم فوا 3 يعني 150 درهم الا بغيت ناخذ انا هاد 3 ديال الحبات. كي غادي نخدموهم حنايا غنخدموا 3 باقل من هذيك ال 50 درهم ما وصلش حتى لشي 20 درهم، لان هاد الخيط اللي خديته بشي 4 دراهم. هذاك الفتيله كامله اللي كتشوفوها خديتها بشي 4 دراهم اماراتيه، دونك 8 دراهم. وغنستعملوا هاد لي بالون، دونك باكيه ديال لي بالون كدير شحال 5 دراهم. وغادي نستعملوا اللصاق اللي كنخدموا به ديما، داك اللصاق الابيض اللي كيكون ثقيل. القرعه كنشريوها ب 15 درهم، كتبقى لنا كنخدموا بها بزاف ديال الاعمال. دونك غنستعملوا كذلك الجليتر وبعض الجليتر اللي هو على شكل نجوم. هاد المرحله ديال التلوين كتبقى اختياريه، من بعد يمكن لكم تصبغوهم بسبراي، يمكن لكم تخليوهم بيضين بحال هكا، كاين اللي كيفضلهم بيضين. دونك كيبقى لكم الاختيار في مساله التلوين. لا باز كتبقى لا ميم بوغ فيغ لي بال كوم ال سون دو باز بيضين، ومن بعد ليتاب ابري كتبقى لكم. ها هو دا نفخنا لي بالون كملناهم كاملين. حاولت ماكسيموم انني نديرهم قد وغادي نجيب داك الخيط فتحته كما كتشوفوا. خديت واحد الصحن اللي غنخدم منه، حطيت فيه داك اللصاق اللي قلنا ثقيل اللي كنخدموا به ديما، داك المود بوتش. غادي ناخذ هذاك الخيط وغادي نبدا نخدم بهذاك اللصاق. دونك دوكو دابا غادي نستعمل الليغات باش نخدم على راحتي. خدينا داك الخيط غادي نبداو نغرقوه في داك اللصاق. استعمل المصطلح غرقوه لانه خصو فريمون يكون فازق مزيان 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 بهذاك اللصاق باش باردون. من بعد غادي يعطينا داك الشيب ديال الكره، اقصد يعني الشكل غيتفورما على الشكل ديال داك البالون اللي حنا غادي نستعملوه، الكره اللي حنا غنستعملوها. غادي نبداو بهذه الطريقه، ناخذوا راس الخيط وغنقبطوه بايدنا فوق من داك النفاخه، وغادي نبقاو نلفو. فيما نلفو منين نوصلوا للتقاطع ديال جوج كنعاودو نحطو يدينا باش ما تزلقناش لانه فازق مع البالون ديجا كيكون غليسون. دونك كنبقاو منين نكونوا غادي نبدلوا لا ديريكسيون ديال فين غادي نلويو، لاننا الكرات ما كيجيوش كلهم ملويين في لو ميم سونس، يعني ما كندوروش في نفس الاتجاه، كنبداو ندوروه في الوسط، في الجناب، دياغونال، هوريزونتال، فيرتيكال. المهم كنبقاو نبدلو في اللويات، وفيما كنجيو نقلبو لو سونس ديال اللويه
كنحطو في يدنا على ما نلويو واحد جوج ثلاثة ديال اللويات باش تبقى هذاك لو سونس اللي حنا درنا فيه يبقى فيكس وما تزلقش. كنستمر ديما كنعاود الا جيت ناخد اون نوفيل بارتي ديال الخيط من هذيك الجراره كنعاود نفزقها باللصاق مزيان. دونك ما نقولوش صافي زقنا الاولين غادي يتقاسوا الاخرين، نو، باسكو كل نفزق مزيان باش نقدروا اننا نتاكدوا انه غادي يشد داك الشكل الكروي. دابا منين سالينا اللفه انا ما بغيتهمش يكونوا غلاظ بزاف باش تبان ديك الشبكه ديالهم. دونك باردون ديك الخويط اللي كيبقى لنا في الاخر كناخذوه كندوزوه من تحت الخيط اللي ديجا ملوي ونعاودو ندوزوه مره اخرى باش نتاكدوا انه ما غاديش يزلق. داكوغ، دونك كنثبتوه مزيان تحت اللويه ولا جوج او حتى ثلاثه الا كنا خفنا انه يزلق. دونك كندخلوه مزيان، الوغ جو لو فيكس مزيان، ومن بعد غادي ندوزو للبالون اللي موراه. مي قبل ما ندوزو غادي نعاودو اون دوزيام كوش ديال اللصق باش هذاك لي زانترسيكسيون تقاطعات ديال الخيط مع بعضهم ياخدوا بلاصتهم ويتلصقوا حتى هما مع بعضياتهم. ما كيكفيش انه الخيط ديجا ملصق، كنعاودو نديرو هذيك لاكوش فينال باش غاسومبلي لو تو مع بعضياتو. داكوغ، دونك اون فوا غادي نكمل هذاك لو بالاياج ديال لا ديرنيير كوش غادي ندوز لو بالون سويفون، غادي نستعمل لا ميم تكنيك. داكوغ، ها هما دابا جاهزين ثلاثه بهم. دونك دو لا ميم مانيير خدمت لي دو زوطر بالون كلهم بنفس الطريقه، الخطوط ديما متقاطعه. قبل ما غينشفوا غادي نستعمل دابا الجليتر كما قلت لكم في هذه المرحله كيبقى لكم اختيار. انا غنستعمل الجليتر اللي هو بايت ستارز نجوم دي زيتوال، و دي بايت اللي هما بحال هذا البودر لي زيتانسيل اللي كنستعملو دابيتود. الوغ دابا غادي نختار ثلاثه الالوان اللي هما الفضي والذهبي والاسود باش نبقى في الثيم اللي عندي في الدار. داكوغ، دونك غادي نبدا باول وحده. مي كيبقى لكم الاختيار انكم ديروا اي لون نتوما كتفضلوا اللي غيتماشى مع لا ديكوراسيون ديال الدار ديالكم. بس للتذكير الا كنتو حابين انه تصبغوهم، مثلا كتفضلوا انهم يكونوا بون كولور اوني، خاصهم يبقاو حتى ينشفوا كومبليتمون عاد تصبغوهم. داكوغ، دونك ما يتصبغوش وهما فاسقين لان غادي الصباغه ما غاديش تشرب لكم، غتعطي واحد المنظر اللي ما زوينش. داكوغ، دابا غادي نبداو في لو بالون الاول. الوغ كيما قلت لكم اختاريت غنستعمل دو تيب دو بايت. الوغ غادي نستعمل لي زيتوال، غادي نرشهم على سائر الكره قبل ما تنشف. الوغ الا كنا على ما جينا نكملوا لي زوطخ بالون لقينا لي بالون بريسيدون شوفوا لينا شويه، غادي ديك الساعات نعاودو ضروري نعاودو نديرو اون كوش ديال اللصق باش الجليتر ولا لي بايات اللي غادي نستعملوهم يلصقوا لينا مزيان ضروري. لان الا كان نشف اللصق غادي يتكبوا ديك لي بايات وغادي يمشيو هباء لان ما غاديش يلصقوا في الخيوط ديال الكره ديالنا. الوغ غادي نستمر بنفس الطريقه، غادي ندور على كاع لي زوندغوا ديال هذيك الخطيطات، غادي ندير لي بايات اللي هما دابا على شكل نجوم، ومن بعد غادي ندوز دابا لي بايات اللي هما على شكل بودر اللي كنستعملو في العاده. الوغ غادي نحاول نسرع شويه الفيديو باش ما نطولش عليكم، وغادي نستمر بنفس الطريقه بالنسبه للكرات اللي بقاو. غنستعمل الذهبي
النجوم بالذهبي ولا بودرة ديال لي بايات بالذهبي، وغادي نستعمل اللون الفضي كذلك بنفس الطريقة. الوغ بقاو معايا شوفوا الباقي ونتلاقاو من بعد منين نسالي. هاهما واجدين. دابا غادي هادو حيت باقا هاد الخرافات كاع ندير لها لا سيباراسيون باش ما تلصقش، غنخليوهم ينشفوا ومن بعد غادي نزولو لهم لي بالون. غنستعملو المقص باش نزولو البالون من الداخل، ندوزوه تو دوسمون من بين داك الشبكات ديال الكرات. دونك هاهما كتشوفوهم معايا كلهم نشفوا وخداو الشكل ديال الكرة. غادي نحيدو داك لو بالون، كنقطعو اولا واحد التقيبه باش نفشوها، من بعد كنحاولو نسلزوها تو دوسمون من بين هادوك الشبيكات ديال البالون ديالنا، مي شويه بشويه باش ما نفرسيوش عليها وتكراكي في يدينا، يعني تكسر هذيك الكره في يدنا. دونك ها هي دي غادي نسلها، بنتي عجباتها وجات تاخدها فوقت لا تنسالي ونعطيها لك. دونك فوالا ها هي حيدنا لها النفاخه. ها النتيجة النهائية. غادي نكمل نفس الطريقة باش نزول هاد لي دو زوطخ وغنشوفوها في الصحن ديال الزينة النهائي اللي زينت به الطاولة ديالي ديال الأكل. شوفوا معايا جاو زوينين، ما حبيتش نكتر، 3 سوفيزون حيت الصحن ديجا ما يجيش شارجي. وهذا هو الفيديو اليوم، كنتمنى يكون نال اعجابكم. ما تنسونيش من الاشتراكات واللايكات. إلى فيديو جديد إن شاء الله، مع السلامة.